باش ما تمنيتو ان شاء الله. كما كتلاحظوا في الصوره، عندي اليوم هذه واحد الكيكه، واحد cake chocolat و cake chocolat blanc noir، يعني كيجي هشيش ولذيذ. وكما كتشوف في الصورة ما كيجيش مدقس، يعني بحال كما كتلاحظوا في الصورة كيجي يا سلام هشيش. خليكم معايا باش نشوفوا الطريقة والمقادير. هنا كما كتلاحظوا عندي 7 البيضات، هاد البيضات بحرارة ديال المطبخ، وعندي واحد 2 كيسان ديال سنيده وجوج كيسان ديال الحليب ما يكونوش عامرين بزاف، وكاس ديال الزيت، و4 خمارات حمرين. اول حاجة غادي نديرو هذاك البيض في ال batteur، وغادي نزيدو عليه هذوك 2 كيسان ديال سنيده، وغادي نطلقوهم يدوروا، يعني ما نخليوش يطلعوا بزاف، يعني غير يتميكساو مزيان، يعني يتخلطوا مزيان هذاك الخليط ديالنا البيض مع السكر. وغادي نزيدو عليهم هذاك كاس ديال الزيت تدريجيا.